يسولف لي ابوي على الوقت ذاك. ايه. وانا احب السوالف واستمع له. ايه. يقول الناس كانت ماكو وجهين، والبي عيب تمشي له وتقله. اي والله. وقبل كانت الوادم كلها بالهور، كل من فالته ولو كزه وغزله. اي والله. واذا للهور رحنا بنية سراج تلتم كلها تتعشى على تهله. اي والله. الله. تهرف كون وتوشلت شوابيش ومشاشيخك جنى ومو عوج عدله. الله ابو ستار الله. ويقول البيت كان مجسم رباع للخطار ربعه وربعه لاهله. اي والله. وجاور كان عندنا. ايه. ويقول البيت كان مجسم رباع للخطار ربعه وربعه لاهله. ايه. وجاون كان عندنا ومحلب وياه وعكه وعندنا مهباش ومسله. الله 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 ابو ستار. وجاون كان عندنا ومحلب وياه وعكه وعندنا مهباش ومسله وطراريد السلف كانن مسطرات. ايه. وصيد البن ما واحد يمله. اش حالات الهور بيه يدعلب الماي. ايه. ونغط من حدر نشرب خاطر احلى. ايه. وبندة برد كان حزام الاولاد. الله الله ابو ستار وبنده. وبندة برد كان حزام الاولاد، حلو اولادنا موش التحلى. الله. واللي يسير عليك ويا رباخات حتى على الوجاغ القعدة تحلى. الله الله الله. واللي يسير عليك ويا رباخات حتى على الوجاغ القعدة تحلى. ايه. ونشت على الوقت هذا وقال وقت ايش؟ ايه. الاخ عن الاخ قام يتخلى. اي والله. الخل الخلة ما يستر له خله. ايه. اللي تعلي عليك يريد يعلى. وبكوا دخن جقاره ودنق الراس وقلت له شبيك بوي؟ ايه. وقال عمله بي من ذكرتني بذيك الايام اختنق، قال الحك ما بي اكمله. الله. ايام ايام الطابق راحن بس وياها الراح الخير.